السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شنطة جديدة فكرتها مجننة الفيسبوك كله بيسأل طريقة عمل الشنطة دي ازاي، مع ان طريقة العمل سهلة جدا وبسيطة وهنشوفها مع بعض النهاردة إن شاء الله. أتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وان هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نستخدم للشنطة أكتر من نوع خيط. ممكن تستخدمي خيوط قطن، خيوط صوف، خيوط مكرمية، رفيع، تخين، متوسط، زي ما انت حابة. ممكن كمان نستخدم خيوط الكليم، يعني نقدر نستخدم لها أي نوع خيط احنا حابينه. فكرة الشنطة سهلة جدا وبسيطة. هي عبارة عن قطعتين من شكل السداسي الأعمدة زي ما احنا شايفين. أنا عملت قطعة منهم وهنعمل التانية دلوقتي مع بعض. ومربع الأعمدة، وأظن احنا شرحنا السداسي والمربع أكتر من مرة، بس هنشرحهم مع بعض تاني. هستخدم معاكم خيط مكرمية زي ما احنا شايفين. هو ولا سميك ولا رفيع يا بنات، هو متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 4.5 مليمتر. عشان بس تكون الكاميرا بس توضح لكم رقم الإبرة. أظن كده الرقم واضح زي ما احنا شايفين. والمقص ده شيء اكيد، واكيد كلكم بتسالوا الولاعه دي موجوده هنا ليه. الولاعه دي موجوده هنا عشان خاطر بعد ما بقص خيط المكرميه هو بيكون عباره عن بلاستيك، فمش عايزاه. بصوا يا بنات، هو بيكون مجدول في بعضه كده، مش عايزه الفتلات دي كلها تفك مني ويبوظ الخيط. فبعد ما بنقص الخيط بنولعه بالولاعه علشان خاطر يفضل ماسك مع نفسه زي ما احنا شايفين. طيب، فكرتنا بتقوم زي ما قلنا مع بعض على قطعه 3 قطع، قطعتين من الشكل السداسي وقطعه من مربع الاعمده. طيب، عشان نعمل ال3 قطع يكونوا بنفس المقاس لازم عدد الغرز اللي هشتغل بيها تكون واحدة بالنسبة للسداسي او للمربع، وعدد بردك السطور تكون واحدة او نفس العدد بالنسبة للشكل السداسي او للشكل المربع. نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نكون الشكل السداسي مع بعض. على 2 من الاصابع ببتدي الف الخيط بالشكل دوت واكون دائرة سحرية. الف في ايدي الناحيه التانية زي ما احنا شايفين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب من تحتها الحلقه التانية. هلف في ايدي واحده واحده بخرج الخيط من على ايديا. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الصغير ما بمسكهوش دلوقتي، لكن بحافظ عليه عشان يقفل الدائره السحريه في نهايه الشغل او في نهايه السطر الاول. ارجع ارفع الخيط المتصل بالابره بالبكر عفوا، وبعد كده هلف الخيط واخرج من الحلقه الموجوده عندي على الابره وبعمل سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول هي بتقفل لي الدائره السحريه، والدور الثاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى ايا كانت. لو هشتغل في السطر الاول بغرزه الحشو هعتبر نفسي خلاص ارتفعت ارتفاع غرزه الحشو، وهي السلسله اللي انا قفلت بيها. اما لو بشتغل بغرزه اطول بشوف بقى عدد سلاسل الارتفاع الخاصه بالغرزه اللي بشتغل بيها، وابتدي ازود على السلسله دي عدد السلاسل الباقي ليا. طيب، احنا هنشتغل بغرزه العمود بلفه، وارتفعنا لغرزه العمود بلفه بيكون 3 سلاسل ارتفعنا منهم واحده اللي قفلنا بيها، هكمل عليهم كمان 2 كده، يبقى كده 2 3، وهعتبر 3 سلاسل الارتفاع دول غرزه عمود بلفه موجود معي. طيب، زي ما قلت لكم في البدايه، عدد الغرز اللي هتبداي بيها الشكل السداسي هو نفس العدد اللي تبداي بيه الشكل الرباعي، يعني نفس طريقه التكوين ونفس طريقه الشغل، بس الاختلاف بيكون اني بدل ما بكون 6 مجموعات بكون 4 مجموعات. طيب، انا هنا اشتغلت القطعه دي بدايتي كانت 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغايه ما كونت 6 مجموعات. يبقى بردك هو الشكل الرباعي يكون هو بدايتي 3 عمود سلسلتين بس، على اساس ان انا بكون 4 مجموعات بس يا بنات. بس لازم نفس العدد يكون واحد في الاعمده اللي بشتغل بيها. طالما هبتدي ب3 هنا يبقى ابتدي ب3 هنا. هكمل كمان 2 عمود بلفه على العمود دوت. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده اصبح معايا كده حلقتين على الابره. هدخل داخل الدائره السحريه، الف الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف خيط واخرج من حلقتين. كده بقى معايا عمود 2 3. بعد العمود رقم 3 باخد سلسلتين 1 2. دي اول مجموعه بكونها، مكونه من 3 عمود بلفه. المفروض ان احنا في الشكل السداسي هنكون 6 مجموعات، وفي الشكل الرباعي بكون 4 مجموعات، بس نفس طريقه العمل 3 عمود سلسلتين وهكذا. هدخل كمان اكون 3 عمود، 1 2
3 سلسلتين، 1 2. للمرة رقم 3 بكون 3 عمود بلفة، 1 2 3. المجموعة رقم 4 بس اخد سلسلتين، 1 2 سلسلة، وادخل اكون مجموعة رقم 4، 1 عمود 2 عمود 3 عمود. حجم الشنطة بيتوقف على عدد السطور اللي هتشتغليه، كل ما زادت عدد السطور كل ما زاد معاكي حجم الشنطة. 1 2 سلسلة ومجموعة رقم 5، 1 عمود 2 3 ارجع سلسلتين، 1 2. واخر مجموعة عندي المجموعة رقم 6، انا كده 1 2 3 4 5، مجموعة رقم 6، 1 2 3. طيب 3 بس كده وهقف؟ لا، هاخد سلسلتين، احنا دايما بعد كل 3 عمود باخد سلسلتين مسافة، 1 2. قبل ما اروح اقفل السطر بتاعي، شايفين بقى طرف خيط البداية بشده، بشد دي كده الاول وبفضل اشد بقى، معلش لان هو ايه خيط مكرمية وهيكون سميك معانا في الشغل زي ما احنا شايفين. وزي ما قلت لكم نقدر نشتغل باي نوع خيط احنا حابينه على قدر الامكان. بشده طبعا اتاكد ان انا قفلت بقى الدائره بتاعتي زي ما احنا شايفين هنا بما فيه الكفايه. طيب بعد ما اخدت السلسلتين، طرف خيط البدايه دوت هخليه معايا هنا في الظهر زي ما احنا شايفين، واروح لثالث سلسله ارتفاع انا عندي هنا، كده 1 2. دي رقم 3. برفع الحلقه الاماميه بالشكل ده وانزلها تحت، وارفع الحلقتين اللي هما الخلفيه والمطب على الابره، واحط معايا كمان طرف خيط البدايه واسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بالشكل ده. ايه خلصنا كده السطر الاول، وهو السطر اللي احنا اسسنا فيه الشكل السداسي معايا. طيب انا هنا دلوقتي فوق العمود اللي هو 3 سلاسل، ارتفع فوقيه بردك 3 سلاسل، 1 2 3. بس دي مش هتبقى بداية المجموعة دي في السطر التاني، لان المجموعات عندي تحت كانت 3، هتبتدي تزيد فوق وهنعرف الزيادة هتيجي منين. كده اشتغلت فوق اول عمود عمود، هروح للعمود رقم 2 اشتغل عمود بلفة 1. العمود رقم 3 لما باجي اشتغل في الغرز بشتغل فين؟ في الفراغ الصغير دوت اللي هو بيكون تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين. حرف الفي يعني ايه؟ شكل حرف الفي دوت او شكل السبعة اللي بيكون فيه ضلع امامي وضلع خلفي. بلف الخيط على الابرة وبدخل فراغي، ومعايا كمان طرف خيط البداية على الابرة، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب كده اشتغلنا 1 2 3 عمود فوق ال3 عمود. قابلتني بقى السلسلتين دول هشتغل فيهم ايه؟ هشتغل فيهم عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ، ودوت اللي بيديني الزياده، لان العمود اللي هو جهه اليمين هيكون مع المجموعه دي، والعمود اللي جهه اليسار هيكون مع المجموعه دي، والسلسلتين فوق بشتغل عليهم بنفس الطريقه، عمود سلسلتين عمود. وممكن تشتغلي عمودين سلسلتين عمودين، بس زي ما قلت لك النظام اللي هتمشي عليه او العدد اللي هتمشي عليه لازم يكون واحد فيه الشكل السداسي وفي كل الوحدات اللي بتعمليها، والشكل الرباعي كمان. اشتغل عمود 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. ارجع يا بنات، هيقابلنا ايه دلوقتي؟ هيقابلنا 3 عمود بلفة كمان. هشتغل كده 1 عمود على اول عمود من ال3 اللي تحت، كده 2، كده 3. بردك هرجع يقابلني سلسلتين فوق السلسلتين، بشتغل دايما عمود سلسلتين عمود، اي سلسلتين هيقابلوني بشتغل فيهم كده في كل السطور اللي هتقابلني، عمود 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب
قبل ما اكمل بقيه السطر بتاعي، بصوا بقى المجموعه دي لسه هكملها لما اخلص السطر بتاعي واخلص الراوند كله واوصل للمكان ده. اما المجموعه دي خلاص اكتملت. عندنا هنا بقى الثلاث اعمده تحت بقوا كام فوق؟ لو بدينا نعد 1 2 3 4 5. طيب يا رندا الخمسه دول جم منين؟ انا لسه قايله من شويه ان باخد عمود من الزاويه دي، باخد منها عمود للمجموعه اللي على اليمين وعمود للمجموعه اللي على اليسار، وارجع الزاويه اللي بعدها اخد منها عمود اللي هو اللي على اليمين ده للمجموعه دي، والعمود ده للمجموعه اللي بعدها، وهكذا. كل زاويه مشتركه مع مجموعتين يا بنات، وكل مجموعه بتاخد من زاويتين، الزاويه اللي على يمينها والزاويه اللي على يسارها. بكمل بالطريقه دي زي ما احنا شايفين لغايه ما اوصل لنهايه الراوند، عمود فوق كل عمود، وفوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وهكذا لغايه ما اوصل لنهايه الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. هنا خلصت الثلاثه عمود دول وفاضل لي السلسلتين هشتغل عليهم عمود 1 2 سلسله وكمان عمود. بكده بقى المجموعه اللي هي كانت عندي، بصوا اللي هي في بداية السطر هنا اكتملت. العمود اللي هو الاخير من الزاوية اللي انا اشتغلتها دي هيكمل لي المجموعة 1 2 3 4 5. يبقى كده المجموعة دي خلاص اكتملت. طيب بنقفل في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3. كده خلاص السطر عندي اكتمل وابتدى خلاص الشكل السداسي يوضح ويبان معايا زي ما احنا شايفين. طيب عدد السطور لازم يكون واحد بالنسبة للقطعة دي والقطعة اللي انا بشغلها، اللي هي طبعا الاتنين بشكل سداسي. بتكون عندي قطعتين بشكل سداسي وقطعة واحدة بس بشكل مربع. عدد السطور لازم تكون واحدة. لو هتشتغلي الشكل السداسي القطعتين هتشتغلي مثلا فيهم 5 سطور او 6 سطور، لازم الشكل المربع يكون 5 او 6 سطور. هتشتغلي 10 سطور في الشكل السداسي، تشتغلي المربع بردك ب10 سطور. لازم عدد الغرز عدد السطور تكون واحدة موحدة، بحيث ان احنا لما هنيجي نشبك القطع في بعضها تكون القطع متساوية في العدد بالنسبة للغرز عشان طريقة التشبيك تكون سهلة. طيب دلوقتي انا مش واقفة عند العمود الاول اللي هو في بداية المجموعة اللي تحت دي ال5 اعمدة دول. مفيش مشكلة، المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي اشتغل 1 2 3 سلسلة، واعتبرت نفسي اشتغلت فوق العمود رقم 2. طيب يا رندا انا هشتغل بشكل طبيعي زي ما اشتغلت في السطر اللي فات لغايه ما اوصل للمكان اللي هنا ده. بعمل فوق السلسلتين دول زاويه مكونه عمود سلسلتين عمود، وهيتبقى لي العمود ده هشتغله هو في نهايه السطر، وبكده بكون بكمل المجموعه الاولى. هشتغل كده العمود اللي بعده عمود فوق كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل للسلسلتين، وفوق السلسلتين دايما عمود سلسلتين عمود. كده عمود، كده وصلنا للسلسلتين. هشتغل عمود داخل السلسلتين 2 سلسلة 1 2 كمان عمود بلفة. ارجع اشتغل على المجموعة ال5 دول 5 زيهم، وما ننساش ان دوت هيكون معايا من ضمن العدد، وهنا هيكون 1 كمان في الزاوية دي من ضمن العدد، هيبقوا 7. ليه؟ لاني باخد دوت معاهم واللي هنا ده كمان معاهم. يبقى كده ده 1 2 3 4 5 6 7. هيكون فين يا بنات؟ داخل الزاوية. هشتغل بقى عند السلسلتين دول عمود، وده هيكون السابع ليا في المجموعة دي. 1 2 سلسلة وعمود كمان في الزاوية، وهيكون اول عمود من المجموعة اللي جاية على اليسار اللي هي المجموعة دي. بكمل بقى بنفس الطريقة اني بشغل فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلتين بشغل دايما عمود سلسلتين عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بقفل فوق الغرزة اللي موجودة عندي هنا دي زي ما احنا شايفين. انا لما هشتغل فوق المجموعات دي كلها هوصل للزاوية دي هشتغل فيها عمود سلسلتين عمود، وهيفضل لي العمود دوت اللي كان طبعا مفروض باقي عندي من بداية المجموعة دي من تحت. هشتغل فوقيها عمود واحد بس، واقفل هنا في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة، وبكمل لغاية ما بوصل لعدد السطور اللي انا طبعا حابة اعمل منه الشنطة. انا هنا كونت 5 سطور، هكون هنا كمان. انا كده اشتغلت 1 2 3، فاضل لي كمان سطرين هكملهم بنفس الطريقة وبنفس القاعدة، وارجع لكم نبتدي نشتغل الشكل المربع ونشبك مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر رقم 5 اصبح كل مجموعة من المجموعات معايا بيكون فيها 11 عمود. بسم الله 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 والسلسلتين طبعا بعد كل ايه مجموعة. دلوقتي احنا هنا بعد ما خلصت السطر بتاعي، وكان نهاية السطر عندي هنا في العمود اللي هنا دوت عندي. بصوا يعني احنا هنعد الزاوية 1 2 3، والعمود اللي كان من تحت هو دلوقتي بالنسبة لنا 4، لكن مكان من تحت 1 2 رقم 3 في المجموعة اللي كانت تحت. طبعا احنا بعد ما نخلص الزاوية بنكمل على الأعمدة اللي بتكون باقية لنا ايه في السطر. وفي ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. هلف الخيط واخرج بالشكل دوت، واشد شوية من الخيط وابتدي اقص. بسم الله. ما بسيبش طرفين الخيط. بصوا بقى، انا لو سبت طرفين الخيط هيفتل وهيفك ايه من بعضه، وده انا ما بحبهوش. وطبعا ايه الصح معانا ان احنا دايما نقفله بالشكل ده. بصوا خلاص كده هو عمره ما هيفك معاكي من اي جانب من الجوانب. كده تمام. انا كده امنت الشغل بتاعي وامنت ايه الخيط كمان. بسحب بقى الخيط من هنا مرة، وارجع اسحبه من الناحية التانية مرة، وهكذا لغاية ما اخفي الخيط خالص بالشكل ده. وفي النهاية خالص بصوا بقى باجي لظهر الشغل، الخيط ده باجي هنا مجرد بس اني بسيح شوية منه وبلزقه في اي طرف من الاطراف الموجودة عندي. خلاص الخيط دوت انتي مهما تغسلي مهما تستخدمي هو عمره ما هيفك معاكي نهائي. كده بيكون طبعا الشكل السداسي معاه، ونظبط شغلنا دايما بيكون بالشكل ده. طيب فكرتي بقى للشنطة ازاي هي هتكون. بجيب الشكل السداسي وعند اي جانب من الجوانب بنقسمه نصين، بس النصين بتوعنا بيكونوا كده. بصوا الجنب دوت مع الجنب ده كده اهو، بقسم ده كده، وهجيب برضك الجانب ده نفس عدد السطور واحد، نفس عدد الغرز واحد. طيب احنا كده نعتبر كونا تلتين الشنطة. لسه طبعا الجزء اللي تحت، الجزء اللي تحت هيكون عبارة عن ايه، وهنشبك ده طبعا من هنا من هنا ومن هنا كمان، الجهة دي مع الجهة دي. يعني بشبك الجنب ده مع الجنب ده، والجنب اللي تحت مع الجنب ايه اللي معاه. وبعد كده هنعمل مربع، عشان المربع جزء منه بقى هيكون جنبين منه هنا وجنبين منه في الجانب اللي تحت. تعالوا بقى نبتدي نكون المربع، وبعد كده نشوف عملية التشبيك مع بعض. طيب احنا ممكن كنا نبتدي الشكل السداسي بمجموعة من السلاسل. مش شرط ان احنا نبتدي بدائرة سحرية، عشان في بعض البنات دايما بيشتكوا من ان هما ما بيعرفوش يكونوا الدائرة السحرية. طيب ازاي نكونها من غير دائرة سحرية؟ هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل بالابرة الف الخيط واسحب واخرج منها. كده كونت عقدة بداية. ابتدي اكون مجموعة من السلاسل، 1 2 3 4 كمان واحدة كده كويس كده 5 سلاسل. وبدخل في السلسلة الاولى، بسيب بقى السلاسل الاربعة الاخيرة وبدخل في السلسلة الاولى، اسحب الخيط من تحتها، بدخل في الحلقة الامامية يا بنات، واسحب كمان من تحت الحلقة موجودة عندي على الابرة. طرف خيط البداية بيكون معايا في ظهر ايه السلاسل. كده كونا الدائرة، هبتدي اكون بقى المربع. طيب هنا كنا بنكون 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود 2 سلسلة لغاية ما كونا 6 مجموعات. المربع هيكون كام مجموعة؟ هو جاي من كلمة مربع 4، يعني بكون 4 مجموعات. هرتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلف موجود معايا، واشتغل كمان بعد منه 2 كده، يبقى ده رقم 2 و3 سلسلتين 1 2، وارجع داخل الدائرة ادخل اكون كمان 3 عمود 1 2 3 سلسلتين 1 2 كمان 3 عمود 1 2 3 سلسلتين 1 2، ونروح للمجموعة الرابعة والأخيرة نكون 3 عمود 1 2 3.
ايهما افضل، تبتدي بدائرة سحرية، تبتدي بمجموعة سلاسل، الطريقة اللي بتريحك وبتشوفيها افضل زي ما انت عاوزة. اذا حاسين ان الفراغ دوت واسع شوية ممكن نقلل عدد السلاسل نخليهم 4 أو 3. طيب كده كونا الاربع مجموعات، لكن معايا 3 زوايا بس. الزاوية الرابعة تتكون ازاي؟ السلسلتين اللي دايما بناخدهم بعد كل 3 عمود، 1 2 في تالت سلسلة ارتفاع بدخله بقى في الغرزة منزلقة. كده كونت الاربع مجموعات والاربع زوايا عندي. طيب هبتدي ارتفع فوق المكان اللي انا فيه 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم عمود فوق العمود، واشتغل فوق العمود التاني عمود، يبقى كده 2، والعمود رقم 3 كمان عمود يبقى 3. ووصلنا للسلسلتين الزاوية زي ما اشتغلنا في الشكل السداسي هنشتغل في الشكل الرباعي، عمود سلسلتين 1 2 كمان في نفس الفراغ عمود، ارجع على 3 عمود 3 عمود. بس ناخد بالنا من حاجة بقى، ان العمود اللي في الزاوية دوت هيجي مع المجموعة دي، والعمود دوت هيجي مع المجموعة اللي جاية دي، والمجموعة دي كمان هتاخد من هنا كمان عمود في الزاوية اللي بعده. يعني ببتدي العدد، مش ببتدي من العمود اللي جاي، لا ببتدي العدد من هنا كده 1، واول واحد من الثلاثة اللي تحت يبقى 2، وبعد كده 3 4. هيقابلني السلسلتين بشتغل عليهم عمود سلسلتين عمود، وبيكون العمود اللي جاي هو رقم 5 بالنسبة للمجموعة دي اللي انا فيها، واخد سلسلتين 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ بكون عمود بلفة كمان. كده بكون خلصت الزاوية دي زي ما احنا شايفين، لكن لسه ما كملتش المجموعة هنا، مع اني اشتغلت اول عمود منها، لكن هو اول عمود منها بيكون هو الزاوية بتاعتي. بكمل بنفس الطريقة فوق كل عمود عمود، ولما بوصل للسلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية السطر. كده بكون وصلت لنهاية السطر، وصلت للسلسلتين، اشتغلت عمود سلسلتين عمود في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. كده بتكون المجموعة الاولى خلاص عندي ايه زي ما احنا شايفينها، اكتملت 1 2 3 4 5. والخمسة دول نتيجة ايه؟ نتيجة ان احنا زودنا عمود على الزاوية دي وعمود في الزاوية دي، بقى العدد عندي من 3 ل 5. في نفس المكان برتفع 1 2 3. دايما يا بنات بالنسبة لخيط المكرمية احنا طبعا مش بيبقى كله ما فيهوش ربطات، لا يعني هي دايما احنا بيكون عندنا اجزاء اتقصت وخلاص ربطناها. وزي ما احنا شايفين بصوا بردك الولاعة، انا دايما بأمن الشغل في المكرمية بالشكل ده. لما يكون عندك عقدة ما تخليهاش في وش الشغل، خلي دايما شغلك ان اي عقدة تيجي تكون داخل الشغل، بحيث ان انت لما بتركبي البطانة ما بيكونش العقد دي خلاص هتبان معاكي خالص، بيكون الشغل ايه زي ما احنا شايفين من الامام نضيف ومتساوي ومفيهوش اي مشكلة. هروح للعمود اللي بعده واشتغل عمود كده 2 3 4. هتقابلني الزاوية بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود. المجموعة الاولى دايما ما بتكملش غير في نهاية السطر. ليه؟ لان انا عندي هنا بصوا بقى دلوقتي انا ابتديت فوق العمود رقم 2 من تحت. طيب العمود دوت هكمله امتى؟ لما اكمل المربع كله واوصل للمكان ده واشتغل فوقيه العمود اللي هو ايه بيكون لازم يكون فوقيه. طيب كده بنشتغل بقى على الزاوية سلسلتين دول، بشتغل عليهم عمود 2 سلسلة 1 2 وكمان في نفس الفراغ عمود بلفة. طيب كده العمود دوت هيجي مع المجموعة دي، والعمود ده هيجي مع المجموعة اللي على اليسار. بنكملها زي ما احنا شايفين اني هشتغل على كل عمود عمود، لكن عددي بيبتدي منين يا بنات؟ بيبتدي من العمود اللي اشتغلته ده خلاص. كده 1 واللي جاي 2 3 4 5 6. طيب 6 وعندي بقى هبتدي اشتغل في السلسلتين الزاوية عمود يبقى 7، وبعديه سلسلتين 1 2 وارجع اكمل الزاوية اللي انا بشتغلها كمان في نفس الفراغ عمود بلفة، وهكذا بكمل بقى السطر زي ما احنا شايفين. فوق كل عمود بيقابلني عمود بلفة زيه،
ولما بوصل للسلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وفي النهاية طبعا بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع من المكان اللي انا بشتغل فيه. كده اشتغلت معاكم 1 2 3، وهنا اشتغلنا 5 سطور، باقي لي 2 من السطور بكملهم بنفس الطريقة، اني بشتغل برتفع 3 سلاسل في نفس المكان اللي انا بقفل فيه، وارجع اشتغل فوق كل عمود عمود، ولما اوصل للسلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وهكذا بكمل التربيعة بتاعتي كلها لغاية ما بوصل لاخر مكان اشتغلت فيه، وبقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع. هكمل وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده بكون خلاص خلصت السطر بتاعي، وبقى معايا نفس العدد 11 غرزة عمود على كل مجموعة من المجموعات اللي قصادنا زي ما احنا شايفين. طيب انا مش هقص الخيط دلوقتي، خليه، بس عاوزة اوريكم بقى نوضح الفكرة مع بعضنا. ابتدي اقسم المربع بتاعي نصين بالشكل ده، وبجيبه في المكان ده اهو، بظبط طبعا الشغل زي ما احنا شايفين. الجانب دوت هيتخيط مع الجانب ده، او هيتشبك مع الجانب ده، والجانب ده هيتشبك مع الجانب ده، والجانبين اللي تحت بردك مع الجانبين اللي زيهم بالظبط. بتكون ده شكل الشنطة بتاعتنا، بس طبعا بعد ما احنا بنشبك، وبتكون بقى الشنطة مشبوكة مع بعضها بطريقة طبعا نظيفة ومميزة وحلوة وسهلة، هنشوفها دلوقتي مع بعض. بتكون شنطة في منتهى الجمال والروعة والشياكة، وفكرة جديدة وما فيهاش يعني بصوا احنا بنظبط بقى الشغل بتاعنا كده وما فيهاش اي صعوبة. طيب طريقة التشبيك بتكون عن طريق غرزة المنزلقة او عن طريق الخيط والابرة، ايا كان الطريقة السهلة بالنسبة لك تعمليها. طيب تعالوا نجرب الخيط والابرة كده بطريقة سهلة، ونرجع بردك نشبك بطريقة ايه غرزة المنزلقة. ده خيط نول فرنساوي، وبيكون لون مقارب للون اللي انا بشتغل بيه، خيط من الانواع بردك اللي هي بتكون شديدة جدا، مش لازم ان احنا ايه بجيب الشغل بتاعي كده وش الشغل صح يا بنات. لا انا مش عايزه اشبك على وش الشغل، انا هجيب ظهر الشغل بتاعي. دايما بحب اشبك على ظهر الشغل، لما بشبك بغرزة المنزلقة بشبك على ظهر الشغل، لو بشبك بغرزة الحشو هشبك ايه على الوجه. طيب باجي من عند الزاوية، عندي هنا بصوا حلقة امامية وحلقة خلفية، وهنا بردك عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. بالنسبة للشكل اللي قدامي او الجزء القطعة اللي قدامي، بدخل في الحلقة ايه الامامية، ارجع في الجزء المقابل ليا في الحلقة الخلفية، يعني فرونت لوب وباك لوب، بدخل اسحب الخيط واخرج بالشكل ده. انا عشان بس مش عامله عقده فمش هشد للاخر، ارجع من الجهه اللي انا فيها، هدخل بقى هنا المره دي هدخل فين في الحلقه الخلفيه، وارجع هنا هدخل في الحلقه ايه الاماميه، واخيط، ارجع امامي مع خلفي وبخيط، ارجع امامي خلفي عفوا مع امامي، يعني دايما العكس، خلفي وامامي، يعني الحلقه اللي قدام عيني والحلقه بعيده عن عيني، ارجع خلفي مع امامي، وهكذا لغايه ما بوصل لنهايه الجزء اللي انا ايه بشبكه. وده طبعا بالخيط والابره، مفيش اسهل من كده زي ما احنا شايفين. طيب انا يا رندا لو بشبك بخيط المكرميه وبشبك بابره الكروشيه نفسها هعمل ايه؟ هنشوف دلوقتي نفس الطريقه، اني بشبك على ظهر الشغل وبشبك الحلقات، مرة في الحلقة الأمامية والخلفية اللي بعدها، ومرة في الحلقة ايه. بصوا كده وصلنا لايه للزاوية. طيب تعالوا بقى نعدل الشغل بتاعنا اهو، بيكون في منتهى الجمال والشياكة والنظافة، ومفيش حاجة واضحة خالص ولا باينة اهو زي ما احنا شايفين، لانك بتخيطي دايما بنوع خيط يكون نفس اللون او حتى درجة قريبة جدا من اللون ما يكونش باين. طبعا انا مش هشبك باللون ده لان هو اللون ده مش نفس الدرجة اللي معايا، بس انا حبيت ايه اقرب لكم المسافات واوريكم طريقة الخيط والابرة، وطبعا هي الطريقة دي اللي انا بستسهلها بالنسبة للشنطة او موديل الشنطة دي معانا النهاردة. طيب بالشكل دوت انا لما بوصل للمكان ده ببتدي بقى اشبك فيه، المفروض طبعا من الداخل لان اتفقنا نشتغل من الداخل، وحتى لما هوصل ان انا الشنطة عندي تكون مقفولة بردك هبص الاقي نفسي، بصوا بعمل كده بقى اهو، وبوصل في الزاوية اللي عندي دي هنا كده،
وكده، واأكد على الزاوية، وارجع اخد الجنب ده معي يعني وانا شغالة. اشتغلت كده وهرجع اشتغل على الجزء ايه الخاص بالمربع، بردك حلقة امامية مع حلقة خلفية، وارجع حلقة خلفية مع امامية، وهكذا لغاية ما اخلص الجانب كله بالشكل ده بطريقة سهلة وبسيطة. وبجمع الشنطة بتاعتي كلها زي ما احنا شايفين. ما انا ما نسيتش طبعا، وهوريكم نعملها بالكروشيه ازاي، عشان في بنات كتير بتبقى قلقانه ان انا ايه ما اشرحهاش. لا، هشرحها عشان تكون الشنطه اكتمل كلها مع بعضها معانا. انا بس مش عايزه اكون ضيعت معايا حاجه. ممكن يا بنات على فكره اكون انا نسيت الغرزه دي، بس مش هرجع تاني. انا بس حابه اوريكم الفكره. انتوا طبعا هتظبطوا، لان انا ايه مع وقت الفيديو بكون ايه مستعجله شويه. طيب بالشكل ده كده احنا قفلنا. لو قلبنا بقى الناحيه التانية بصوا، خلاص ابتدت الشنطه بتاعتنا شكلها يبان زي ما احنا شايفين اهو. ولسه طبعا الجانب ده بيتشد من الناحيه التانية اهي. شايفين بقى الشنطه بتكون بعد ما اتشبكت شكلها دوت معانا. الشكل سداسي هنا وشكل سداسي هنا، والشكل المربع بيكون عندي من تحت زي ما احنا شايفين، وبنربط الزوايا ببعضها. طيب يا رندا، انا لو حابه بقى اشبك بطريقه ابره الكروشيه، بردك بشبك من الخلف. هجيب كده الوشين داخل عند بعض، هجيب بكرة تانية بس كده، ومن عند الزوايا هبتدي ادخل. عفوا بس نجيب الابرة ونرجع تاني. وجبنا الابرة ورجعنا تاني. بنيجي بقى هنا يا بنات دلوقتي بقفل الخيط اللي قدامنا ده عقدة بداية، وابتدي اسحبه من تحت الزاوية دي ومن تحت الزاوية دي بالشكل ده، وارتفع سلسلة. اللي انا عملته بالخيط والابرة هو اللي هعمله بابرة الكروشيه. هاجي عند كل غرزة وناخد بالنا من العدد عشان ما نلخبطش الدنيا. بدخل في الحلقة الامامية اللي قصادي مرة، ودي الغرزة الاولى اهي. بدخل في الحلقة الخلفية ليها امامي مع خلفي، اسحب الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة ارجع تاني. اللي قدامي بدخل في الامامي، واللي وراها بدخل في الخلفي. الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر حلقة امامية مع حلقة خلفية، ونسحب الخيط من تحتهم هما الاتنين وتحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وبكرر بالشكل ده زي ما احنا شايفين. عاوزة اوريكم بقى ايه لما بنعدل شغلنا بيكون شكله ايه. مكان طبعا عقدة البداية دي باخد بالي منه وبنضفه كويس جدا، وبالابرة بالولاعة طبعا بايه بلزقه في الشغل من جوه بالشكل ده. بصوا بقى احنا لما جينا قلبنا الشغل الناحية التانية بالشغل لطريقة المكرمية، خيط المكرمية، الشغل نظيف ومميز ومش باين اي حاجة خالص ومن نفس اللون. ايهما تفضلين؟ طريقة الخيط والابرة هتكون سهلة في الوقت صحيح واسرع، لكن لو هندور على الشكل والموديل يكون بنفس اللون وبطريقة نظيفة وحلوة هتكون خيط المكرمية، بس هياخد معاكي مجهود شوية ووقت. الطريقة اللي تفضليها من الطريقتين زي ما انت حابة تشتغلي بيها. طيب طريقة الايدين احنا شرحنا مع بعض اكتر من مرة اكتر من موديل لايدين الشنط. ممكن تعمليها للشنط اللي هي بايدين، او الشنطة الكروس اللي بتكون بايد واحدة زي ما انت حابة، مفيش مشكلة. وممكن بردك نشوف دلوقتي مع بعض طريقة سهلة جدا ان انا بشغل اللي طبعا اللي هو دراع الشنطة وبعد كده او ايد الشنطة، وبعد كده ببتدي ادخلها في المكان ده واخيطها، او بكبسولة بقفلها عند بتاع الاحذية. اي حد بيخيط او بيصلح الاحذية بنروح نخليه يقفل لنا المكان ده بكبسولة من هنا وكبسولة من هنا. طيب الطريقة السهلة اللي انا بفضلها دايما لايدين الشنط وبتكون حلوة ومميزة هي الطريقة اللي هوريها لكم دلوقتي مع بعض. بشغل عقدة بداية وبارتفاع بسم الله 1 2 هقول 3 بس كفاية، او 4 خلينا 4 لو انتوا حابين اكتر اقل زي ما انتوا عاوزين. هرتفع سلسلة وهسيب السلسلة اللي ارتفعتها، هدخل معايا حلقة على الابرة، هدخل في الحلقة الخلفية مرة اسحب الخيط واخرج وهخليه معايا على الابرة، ارجع ادخل في اللي بعدها اسحب الخيط واخرج واخليه معايا على الابرة، وهكذا كده 3 ادخل اسحب الخيط واخرج. رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج.
كده معايا على الابره 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقه واحده بس زي ما احنا شايفين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده بكون خلصت السطر رقم 1. باين عندنا خطوط زي ما احنا شايفين كده، خط 2 3 4 و5. الاولانيه خالص عشان اشتغل ما بشتغلش فيها، برفع الخيط بس كده شويه واروح للخط رقم 2 ده من تحته بنزل، وبعد كده اسحب الخيط تاني واخرج من تحته بالشكل ده كده 1، واللي بعده الخط اللي بعده ادخل اسحب الخيط واخرج 2. وما ننساش ان احنا معانا هنا واحده في الاول، يعني 1 2 3. ادخل في الحلقه اللي بعدها اسحب الخيط واخرج 3. ده بالنسبه طبعا للحلقات دي 3، لكن بالنسبه اللي عندي على الابره 4. والاخيره بدخل اسحب الخيط واخرج، يبقى كده 4 بالاضافه للاساسيه يبقوا 5. بردك هكرر دايما الحلقه الاولانيه بس وانا راجعه بخرج منها هي واحده بس الاول يا بنات، وبعد كده بلف الخيط واخرج من 2 2 2 2 2 2. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وهكذا. بصوا بتكون ايه شكلها حلو جدا ومميز وشيك جدا وجميله في نفس الوقت وسهله وبسيطه جدا. ما برتفعش اي حاجه، يعني مش هقول لا نرتفع سلسله، لا ما برتفعش اي حاجه. بشد الخيط بتاعي بس كده شويه صغيرين، بديها نفس طول الغرزه واروح للفراغ اللي هو رقم 2. اول فراغ ده ما بشتغلش فيه، بروح للتاني هسحب الخيط واخرج، واللي بعده اسحب الخيط واخرج، واللي بعده اسحب الخيط واخرج، والاخيره اسحب الخيط واخرج. طيب يا بنات نرجع تاني ونكرر للمره الاخيره، وبكمل الايد مع نفسي، وبعد كده بشبكها هنا مره زي ما قلت لكم، وبشبكها هنا مره. مش عاوزه تروحي اللي هو طبعا صانع الاحذيه او الراجل اللي بيصلح الاحذيه بالخيط وبالابره بتقفلي الجزئين على بعض، بتجيبي الجزء ده على الجزء دوت، وبالخيط والابره بتخيطيه كويس جدا. اول حلقه بلف الخيط واخرج منها لوحدها بس كده زي ما احنا شايفين، وبعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين، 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 وهكذا. وبكمل بقى ايد الشنطه زي ما احنا شايفين. بعد ما بخلص بدخلها في المكان ده، الجزء بس الاول منها اهو كده بالشكل ده، وبروح بالكبسوله بخلي بقى ايه الراجل يقفلها لي من هنا ويكبسنها على بعضها بواحده او 2 مفيش مشكله، او ان انا بالخيط وبالابره بشبكها مع بعضها بخيطها ايه بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. وبردك من الناحيه التانية بعد ما بخلص الايد نفسها بقص الخيط خالص. طبعا بعد ما بوصل للحلقه دي بلف الخيط وبخرج منها كده، وبسيب مسافه وبقص طبعا، وبنضف الخيط ده حوالين الايد نفسها، وبكمل بنفس الطريقه بطريقه سهله جدا وبسيطه. بتكون شكل ايد الشنطه بتاعتنا زي ما احنا شايفين قد ايه سهل وبسيط لكن مميز وجميل. ممكن تعملي واحد بس، ممكن تعملي 2 وتشبكيهم في بعض، وفي اكتر من شكل لطريقه عمل لايدين للشنط، وشرحنا منهم اكتر من شكل كمان مع بعض. وان شاء الله هشرح معاكم بردك اشكال كتيره لايدين الشنط او ايدي الشنط. دي كانت فكره الفيديو، مش هطول عليكم، انا حبيت بس اشرح الفكره معاكم النهارده، وعارفه ان انتوا هتقفلوها طبعا ببساطه وبسهوله واحسن مني لان انا ببقى ملتزمه بميعاد ايه الفيديو. اتمنى ان فكره الفيديو تكون سهله وبسيطه وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. نقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لان الاذان بيأذن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.